كل إذا بدك اللحظات المفصلية بحياتك أو اللحظات الصعبة بحياتك ما كسرتك، قوتك. ما بنكسر، أنا بنكسر شوي برجع بقوى، ما بضل مكسورة، ما بحب ضل مكسورة. بتعرفون لهول الفازات باليابان اللي بيرجعوا بيلزقون بالذهب، بيضل الجرح موجود بس بترممه. كم مرة انكسرتي؟ كتير، من ناس، من تجارب، من صدمات، من خبر. اف، خذلتي كلمة كبيرة بس ايه، كلمة كتير كبيرة بس ايه، من ناس ما كنت متوقعة منها هالشي. كانوا قراب؟ قراب كتير. كيف يكون الخذلان من القريب؟ غير متوقع، كرمال هيك بوجع. بقدر سامح؟ بدك تسامح بالنهاية، بس ما بتنسى بتسامح كرمال حالك أكتر، كرمال أنت ترتاح. لكيف يعني بتلاقي له عذر للشخص اللي عمل هيك فيك، تقول إنه هو هالقد بيعرف، ما بيعرف أكتر من هيك، هو هالقد بيفهم. بس بيرجع قريب ولا؟ لا لا ولا ولا. في ناس فاتوا بيتك وكانوا هالقد قراب وهن اللي خذلوك؟ الغلط منك ولا منهم دانييلا؟ بدك لوم حالي اني انا انسانة طيبة وانه انا قلبي كبير وانه انا بعطي كتير؟ لا، ما حلوم حالي. بتعلم اني اعمل boundaries بيني وبين الناس، بس لوم حالي لا. ما بكفي اني انأذيت كمان لوم حالي؟ لا، هيك انا ما بكون منيحة مع حالي اذا بلوم حالي. بتغير؟ بطل اعطي؟ هيدا الشي منه قرار على فكرة. أنا اليوم مقررة إني بطل أعطي وإني أتغير، هيدا منه قرار، لأنه قطعت بكتير قصص وقررت قبل وأخذت قرار وقلت إنه أنا بدي أكون قوية وأنا ما بقى بدي أعطي. هيدا ما بيجي من قرار، هيدا بيجي من وجع حقيقي. بتبطل تقدر تعطي، مش بتقرر، ببطل عندك القدرة إنك تعطي. قد ما الجرح كبير. في ناس بشعة بالحياة، في ناس بتأذي. كيف حاولوا يأذوك؟ كتار. يعني الأذية ببيتك، بمهنتك، بشغلك، إنه الكل فيهم كلهم. في ناس هالقد يعني ما كانت تتمنى لك الخير باستقرارك حتى المنزلي والمهني؟ عادي. أنا هلأ بالنسبة لإلي إنه إيه، قبل كنت انصدم، بس إيه قدروا يأثروا على المدى الطويل؟ لا، بمراحل معينة انهزيت بمحلات، تقطع بمطبات يعني. هزوك بمحلات؟ ايه، انه منا هينة الواحد يضل يكب عليك سكاكين وانت يعني بالنهاية انت بشر، يعني بدك تنجرح، بدك تنزف دم، يعني بدك وبدك وقتها ترجع تداوي الجرح. رح.